السلام عليكم الاخوان، ها انتم باش تستافدوا معنا مزيان. نعطيو شي حاجة مبسطه. هذه درك المرحلة الثالثه. اللي بغى يمشي للمرحلة الاولى والزوجه، ها هما الفيديوهات اللي كانوا قبل، كنديروا ستوريات خفاف. درك المرحلة يمشي فيها كل واحد وشنو كيمشي. كاين اللي بحال مثلا هذا mastic، يعني هذا ما كيتخلطش بال diluant. كاين اللي كيخلطوا بال diluant، كيطلقوا يضربوا pistolet، ولكن حنا غادي نعتبروا الدور ديالو الاساسي اللي هو يعني كيما نقولوا mastic، نضربوه بال palette، ما نخلطو معاه لا diluant لا والو. انا حاليا راني ضربت الشامبان باش يقرب لي الذهبي، باش يعطيني شي لمسه مزيانه. انا غادي ندير واحد التجليده بال mastic على هاد البلايص هادو، باش الا كانت شي défaut ولا كانت شي حاجة ما بايناش ان هادي تستر. كاين اللي كيديرها قبل، وكل واحد والقناعة ديالو. كاين اللي كيديرها قبل الصباغه، وانا كنديرها مور الصباغه وكنولي نضرب الصباغه. المهم انا ماشي على ال système ديالي، كل واحد وال système ديالو. ان شاء الله نشارك معكم بين ندير لهم ال mastic كاملين، عاوتاني غادي نشارك معكم وتبعوا معايا. فهمت يا اخوان؟ إيه هما ما تنساوش انكم ديروا لنا j'aime، ديروا قليب، شي تعليق، التعليق يكون في صلب الموضوع باش يعني الناس تستافد. ماشي يعني كاين اللي كيدير لك تعاليق يقول لك عندي شي سدادر بغيت نخدمهم، لا، هضرنا على الصباغه وشنو المراحل وكذا، باش الناس عاوتاني كي تدخل تقرا التعاليق عاوتاني تستافد. يلا السلام عليكم.